اليوم أنا وجيرار قررنا نلعب Free Fire ونفرجيكم كيف نلعب Battle Royale. جيرار، بس حابة تقول شي؟ ايه، انا جيرار و بتمنى انكم تشتركوا بقناتي اسمها جيرار بربريان، وكمان تشتركوا بقناة زوي. ويلا خلينا نبلش. حطي ready. يلا. يلا، يا رب ارزقنا بكلات. Okay. Don't even think about running away, sweetie. عم بيجرب يقوصنا. هذا heroic، بس ما أنا كنا عم قوص. شو هال يعني العقد اللي عندي؟ ما بعرف، وانا عم بضرب بوكسات، ما بعرف ليه. Okay، يلا حنبلش، يلا. زي بده يقوصني كان، نحن قوصنا. Battle Royale. Battle in style. Okay، وين بدك ننزل؟ مثل ما بدك. هلا انا رح انزل على منطقة هيك رايقة شوي. Okay. نلوت ونروح. معروفة. ليه؟ شوفوا لعبنا. وين بدك ننزل؟ مش دايما فينا ننزل على المول بلا كتير. Welcome to my playground. رح ننزل على Ready for المول. a jolt now? Okay زوي، ما تخافي، في عندي كتير رجال. لا، ما كنت عارفة، كنت بجمع مرة انه اكيد معي رجال يعني. يعني اول انا عم بنزل قبلك. ليش؟ إيه. صار معي سلاح. انا كمان. ايه مبين. ايه، أنا اول ما قلت معي سلاح. Okay، تلحقوها. Okay، وين انت؟ ضاعت؟ لماذا انا هون؟ حدي. وين حدي؟ ما في حدا. ايه ابدا. ناخد backup. Up ها. شرج دم و وين؟ على مهلك، جايك جايك. هي انت. Okay، عندي صار سلاحين. لك dragon، dragon. شو صار له؟ Dragon، dragon، yes yes yes، dragon. وينك؟ Dragon. Okay. Dragon. لوين بدك نروح هلا؟ اول شيء انا بدي dragon، dragon. اول kill. لا الي. لإلك. كان بدها تسرقه، كان بدها تسرقه للكل. لا ابدا. ايه ابدا، هسق. يارا تعبت ماشي. يا قلبت. شو؟ قلبت. يا الله، بار بار بار، بس dragon احسن. زوي، اذا بدك خدي هيدا ال shotgun كتير منيح. شو؟ هيدا ال shotgun اللي هون خديه، كتير منيح. اخذت اللي بلاقيه. هيدا خديه. ايه، ما صار معي ثلاث. شيلي Shotgun، shotgun. شيلي الماء هيك. ما Okay okay، شلته. تعي اول شي هلا على ال zone احسن ما نموت هلا. احلى game، احلى game. عندك، لانه انا عندي Toca Boca و Avatar World. انا قصدي احلى ماتش، يعني انه كثير حلو. Okay okay، هيك معك حق، هيك. World، إيه. ايش Avatar World؟ شو بك؟ بس نفتح حديقة يا شخص. ايه ايه ليكو جماعة، لما تفوتوا على قناتي بدي بلش صور team wipeout. Yes. طب شو؟ كملهم كملهم، شو كنت عم بتقول؟ ايه رح عن لعبة football اسمها Soccer Star. هي لعبة هينة بس بتضيع، فبدنا بدي اصير صور عنها. وكمان رح اصير العب لعبة الدودة، رح اصير صور عنها، كتير حلوة. وان شاء الله يعجبوكم فيديوهاتي. Okay انا كمان اخذت هيدا الشوب. Okay روان، ما نلاقي اشخاص. حطيت على ال map نفسه. انا اخذت، انا صار عندي. انا فتت على ال map هلا، ما بعرف عن شو. ما تبقي هيك واقفة، كل الناس هلا بيجوا عليك، بس ما راح احط لك ثلج. حط لها ثلج. Okay زوي وراكي. How you didn't try it. قتلت. Okay merci كتير. عم شوف خيي. شوفي اختي ال map. معلومة نحن مش اخوة. بس انه هيك بنعيط لبعضنا. عادي. نحن بنقرب بعضنا. لا نحن بنقرب بعضنا بس مش اخوة. زوي أنا انتبهي لأنه في أشخاص كمان قوية معنا. لكن أنا easy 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 easy. أعطيهم one. معلومة هو خجلتيني، merci merci. خجلتك يا الله، ما كان قصدي يا وسط. يا زوي زوي تعي بسرعة لعندي. يا لقيتها. شو لقيت؟ أخيرا. شو لقيت؟ شو لقيت؟ زوي هيدي لما أطلع، لما أكبس عليها بطلع بالطائرة الشراعية. شو؟ ايه شو بيصير؟ أنا جديدة على اللعبة يعني sorry. أنت ما بتعرفي بعد الطائرة الشراعية من زمان. بتذكري الحساب تبعي يلي تبند يا حرام كان كتير قوي. ايه كان من وقت الطائرة الشراعية وهيدول. انتبهي لأنه في واحد هلا عم يلعب على وانتا. يعني بيكبس على شو كان اسمه؟ Wow لك شو حلو. بدي ارجع عيد. انا يعني بلعب هاللعبة. انت تلعبي اللعبة من اليوم. لا هي اول يوم انت تلعبيها. انا كنت العبها بس اعتزلتي. ايه خي مرات كنت حس انه صوت النتفة بيضحك، هلا صار نتفة؟ من زمان كان انه يحكوا عادي اكثر يعني. هلا صارت تحس حكي ببين نتفة. لا للإهانة. يا رب. زوي انت كم kill؟ 0. اخذت لنا اياه كله. بعد بقى 10 اشخاص يا زلمة، وين بدي الاقيهم؟ زوي هلا انا بقتل لك اياهم. انا حروح بالسيارة. اطلعي ب0 kill. تعا تعا معي. Dragon يا زوي Dragon. شو يعني؟ Bro انت انت ما كنتي على ايام ال Dragon. خبطت بشي بيوزع. السواقة يا والطريق، طريق هيدي طريق مش اسمعي، بقدر خليها تمشي وحدها. هي هلا عم تمشي لوحدها، ما عم بكبي شيء. روي روي في هون fight. شو؟ روي في fight هون. يعني انتبهي لأنه في واحد كتير قوي. يعني أكلناها. نعم؟ كيف بتقولي أنا وحدي؟ جيب حدا ي help. ما بقدر. وينك؟ Okay قتلته. قتلته. طب help. يلا يلا ها. بسرعة. يلا يلا. ماتت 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 ماتت. هي حموت انا. خلص ما بيأثر لو مت. هلا انا بجاوب. okay على القد على القد. اوف لحقتيها؟ لا ايه هلا لحقتها. لحقت. نشكر الله. نشكر الله. عبي دمك بسرعة، عبي دمك كتير. هلا انت عم بعبيه. ايه بس بسرعة من ال zone. لا مش ضروري هلا، هلا مش ضروري، هلا ال zone واقف، بس بسرعة على ال zone الجديد. انا بضلني اعبي دم. يعني يا ريت كنت عم بلعب ببطولة مش هيك. بس هيداك خوفني. ولد double. ما بقبل غير جيبك بال dragon. انا يعني صفر كده وعم بيطلع لي يعني ما بعرف كيف. وانطا. Head there. جبت head. شو؟ Head there. شو head there؟ روقي تعي تعي. Head there. كيف؟ شو صار؟ لوكا بس بكبسة بالغلط عم بتقلي head there. ما ايه ما انت عم تكبسي يا زويمة. تعي تعي. ليه؟ ثلاثة شو واحد؟ يا شو ذكية. خويف. زويمة bot. طب انا حشوف لك اياه على ال map. شوفي لي اياه على ال map. ميرسي. لا خلص غيرت رأيي. بعدين بنصير بقلب zone وحدة. بعرف شو انت، انا عم فتش عليه انا. وكلنا بنموت. مرحلة إيجاد ال bot المتبقي. مش عم لاقيه زلمة. زوي بسرعة فعلي شخصيتك. كيف يعني؟ فعليها فعليها فعليها. شو؟ ما عم تخليك. انا دمي مش انا مش مدمج، لكن هلا بنط بدمج حالي. بدي اياك تشوفي الشخصية شو بتعمل. okay okay انا بهيدا الوقت بشرج دمي. عبي دمي. انا بلا شاشة تليفون. يلا علي. يا الله ما عم بتدمج. طب بقتلك؟ لا ما فيك. بدمجك؟ خي وينه؟ لك انا شو ذكية. وين ما انا معك ولد. طلعتي بصفر kill. yay طلعت بصفر kill. طلع طلع ال case طلع طلع ال case. wow وقع على راسك. اي يا هي. يلا back back back. طلع لي ال case 8 kill صفر. بعدين Just trying to help. شو بعمل؟ okay لا صار لي كتير زمان مش لعبة الآن. شو بعمل هلا؟ ready lobby. lobby lobby. okay. اخ انا من زمان كتير مش لعبة. نلعب في map، في map only headshot. بدي لا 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 لا. زوي بتعطيكي evo guns وسكنات ببلاش. بديك او لا؟ no no no. زوي سكنات ببلاش و evo guns. مع اني بحب بس no no no. بلا بلا. بس headshot. زوي ايه انا بربحك. okay يلا. ايه okay يلا يلا حطي ready، حطي ready. شو 14 دقيقة او ليكي. يا ليك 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 حيفضى تليفوني. طب guys بدنا نقلكن bye هون، بنصور غير فيديو بنبقى وقت يشرج تليفوني اكيد. طيب يلا bye guys. يلا bye.